مرحبا يا شباب، كيف حالكم؟ شو اخباركم؟ معكم دراجونوف from Zero to Hero. وفيديو اليوم راح يكون عن كيف تلعب بالام بي 40 بتشيله لانك شايفه هو افضل سلاح سواء بكلاسيك او رانكد او حتى بالتريننج، فبتواجه خصمك اللي شايل نفس السلاح فبتعطيه هذيك النظرة وبتهجم عليه، والنتيجة بتلاقي حالك خسرت، لانه هاي مش اول مرة بتخسر، وبتحط الحق على كل اشي وبتصير تقول ليش انا دايما حظي زي هيك؟ ليش انا دايما بخسر؟ وراح اجاوبك على هذا السؤال بشرط صغير، واللي هو احضر الفيديو للاخر. واهلا فيكم مع دراجونوف from Zero to Hero. قبل ما نبلش بحب اذكركم انه انا بنزل كل يوم بث مباشر على تطبيق بوياه، فبدي من الكل يحمل التطبيق من سوق بلاي او اب ستور ويضيفني عن طريق الاي دي عشان نلعب مع بعض كل يوم. وهذا التطبيق من الشركة الاصلية وبتقدر تربح منه جواهر، وراح اعمل لكم فيديو كامل بيشرح عن التطبيق خلال هذا الاسبوع، فانزل اشترك في القناة وفعل زر الجرس حتى يصلك اشعار لما ينزل هذا الفيديو، والروابط والاي دي تبعي راح يكونوا في الوصف. ونبلش بموضوعنا المهم واللي هو جواب سؤالك التالي: ليش انا دائما حظي زي هيك؟ ليش انا دائما بخسر؟ اول اشي ما في اشي اسمه حظ، بس انت لما تخسر بتحط الحق على كل اشي الا على حالك، وبما ان الحظ مش موجود فاسهل اشي انك تحط الحق عليه. واذا كنت شخص محترف ومعتمد كل الاعتماد على الحظ فانت مش محترف اساسا، انت بس امك داعيت لك. وبخصوص السؤال الاهم، انا ليش دائما بخسر؟ فالجواب كالتالي: لانه كل اللي بتعرفه عن الام بي 40 هو ظلك رافع الجير لفوق واستناها عبين ما تيجي هيد شوت، وبالنهايه بتعتمد على الحظ. وكل هذا بجرنا لسؤال: كيف اجيب هيد شوت بالام بي 40 او اي سلاح اس ام جي ثاني مثل اليو ام بي والام بي 5 او البي 90 والثومسون؟ ونبلش بالحركة الأولى واللي هي السيمبل هيد شوت، وهي الطريقة السهلة والبسيطة واللي الكل بيعرفها بس المعظم فاهمها غلط، واللي هي إنك لازم تظلك رافع الجير لفوق لحد ما تجيب الخصم هيد شوت. وهذا الاشي غلط، لأنه الصح هو إنك أول اشي تحط الايم على الخصم وبعدها ترفع الجير لجهة رأس الخصم حتى تجيبه هيد شوت. يعني إذا كان الخصم بركض لجهة اليمين فارفع الجير لفوق عزاوية اليمين لأنه راسه هناك أساسا، وبعدها بتجيبه هيد شوت. طيب دراجونوف، أنا كنت دائما أرفع الجير لفوق وبتيجي معي هيد شوت. كانت تيجي معك هيد شوت لأن الخصوم بيكونوا ثابتين والخصم الثابت راسه لفوق، وكل اللي كنت تعمله إنك ترفع الجير لفوق على قد ما تقدر عشان تجيبه هيد شوت. أما إذا كان الخصم متحرك فمستحيل تجيبه بهاي الطريقة، وشوفوا معي بالفيديو كيف. نصيحة مني حتى تزيد فرصتك انك تجيب هيد شوت، خلي الايم دايما فوق صدر شخصيتك بشوي، وتأكد انك حاط اعدادات مناسبة. ما في اشي اسمه اعدادات الهيد شوت، بس في اشي اسمه اعدادات مناسبة لإلك. واذا حاب تعرف كيف تختار الاعدادات المناسبة لإلك، اضغط على حرف الاي اللي راح يظهر لك على الزاوية فوق، وراح ياخذك على فيديو يعلمك كيف تختار الاعدادات المناسبة لإلك. الطريقة هاي كثير ممتازة، بس مستحيل تجيب لك هيد شوت من أول طلقة، عشان هيك ننتقل للطريقة المتقدمة واللي هي MP40 دراج هيد شوت. وهاي الطريقة بيستعملها كل المحترفين وبتجيب لك هيد شوت أكثر من الطريقة الأولى، بس تطبيقها أصعب بشوي، لأنه أول خطوة هي إنك تحط الإيم على منتصف الخصم، وبعدها تنزل الإيم لتحت شوي، وبعدها ترفعه لفوق عشان تجيب الخصم هيد شوت. شوفوا معي هذا المثال: حطينا الإيم على منتصف الخصم ونزلنا الإيم لتحت ورفعناه لفوق، والنتيجة هيد شوت. وشوفوا معي بالفيديو كيف. خلينا ننتقل لموضوع أخطاء يقع فيها اللاعبين. دراجونوف، أنا حضرت الفيديو كامل من أوله لآخره، بس ليش ما زبطت معي؟
كثير من الناس بيحضروا فيديوهات تعليمية ولما يجربوا الحركة ما بتزبط معاهم، والسبب هو لأنهم لما يطبقوا الحركة بيفكروا حالهم طبقوها صح، بس من الحماس ما بيدققوا على شو عملوا بالضبط. والحل كالتالي: نزل أي تطبيق لتسجيل الشاشة وروح على الإعدادات وفعل خيار شو تاتشز، وبعدها ادخل جيم تريننج وسجل حالك وانت قاعد تلعب، وبعدها احضر الفيديو تبعك عشان تعرف انت وين غلطك. طيب دراغونوف، أنا كل مرة بحاول أعمل هاي الحركة بضيع مع الإيم، طيب ليش؟ لأنك ببساطة نسيت أول خطوة، واللي هي إنك تحط الإيم على منتصف الخصم. كثير من الناس بتتسرع وبترفع الجير قبل ما تحط الايم على الخصم، وهذا الاشي ممكن يضيع الايم ويضيعك معاه. طيب دراغونوف، شو اعمل اذا كان الخصم بيعرف كل هاي الحركات زيي، يعني مشترك في قناتك؟ احكي لي شو اعمل. اول اشي تسويه اشترك في القناة زيه وفعل زر الجرس، وننتقل للموضوع التالي واللي هو كيف ادافع عن حالي من حد بيعرف يعمل هيد شوت. ببساطة لا تعمل الاشياء اللي بتسهل عليه انه يجيبك هيد شوت. مثلا اول اشي لا تظلك واقف مكانك وانت قاعد تطخ، واذا اضطريت حاول انك ما تظلك ثابت لفترات طويلة. ثاني اشي حاول انك ما تنط باتجاه الخصم، لانك وانت نازل من النطة راح تيجيك هيد شوت زي ما راح تشوفوا بالفيديو. واخر اشي لا تركض بالطريقة العادية، حاول انك تظلك تنط بس بعيدا عن اتجاه الخصم، او انك تركض بشكل زجزاج حتى ما تسهل على الخصم انه يجيبك هيد شوت. وننتقل لاخر موضوع واللي هو ايش احسن سكن سلاح للام بي 40، وهو مش سكن واحد، هم سكنين. اول واحد هو كارثة الكرنفال، لانه بيزيد الضرر تبع الام بي 40 وبنفس الوقت بيزيد الدقة مرتين، فراح يسهل عليك كثير موضوع الهيد شوت. ثاني واحد هو سكن الفتاة الميكانيكية، وميزته هي انه بيزيد الضرر مرتين وبنفس الوقت بيزيد البعد مرة، فراح يساعدك كثير انك تجيب الخصوم البعيدين هيد شوت. واذا طبقت كل اللي حكيت لك اياه في الفيديو النتيجة راح تطلع معك زي هيك. قبل ما انهي الفيديو حاب اخذ رايكم بموضوع بسيط. كنت افكر مؤخرا اني اصير انزل لقطات لإلي على القناة وانوع شوي عن المحتوى التعليمي، وطبعا اكيد ما راح اوقف فيديوهات التعليم، بس انا بحكي انه من باب التنويع. فاكتبوا لي رايكم بالتعليقات، وكالعادة كان معكم دراغونوف ودمتم في رعاية الله.